السلام عليكم. هنايا نديرو مراجعة شاملة على الدرس ديال لي زوبيراسيون سور لو نومبر ديسيمو اي لي نومبر اونتي، يعني العمليات على الأعداد العشرية والأعداد الصحيحة. نبداو بالمثال الأول. on calcule 15 sur 5 moins 2 plus 12. إذا باش كيكون عندنا القسمة والناقص والزائد، هنايا القسمة هي اللي كتغلب. عملية القسمة لا ديفيزيون. إذا 15 sur 5 égale 3. وكنكملو الأرقام اللي باقيين ليا، كنكمل العملية كاملة. كنرجع 3 moins 2 égale 1 plus 12. 1 plus 12 égale 13. Alors, باش كيكون عندنا division, soustraction, addition, division هي اللي كتسبق، هي الأولى. عاد من بعد كنكملو العملية عادية. نمشيو مثال آخر. B égale 3,5 moins 2,5 plus 14,3 moins 5. هنا اش كتلاحظوا؟ شنو عندي هنايا؟ ناقص زائد ناقص، موان بلس موان. باش كنبغيو نقولوا عملية طرح، عملية الزائد، كنقولوا لا سوستراكسيون لاديسيون. الوغ باش كيكونوا عندنا غير سوستراكسيون لاديسيون كنمشيو دو غوش ا دروات بالترتيب، يعني ما كننقصوش شي حاجه، يعني نحسبوا هادي عاد نمشيو لهادي، لا، ملي كيكون ناقص والزائد كنمشيو من اليسار الى اليمين. اذا كنحسبوا الرقمين الاولين 3.5 ناقص 2.5 ايغال 1. ونكمل العمليه اللي عندي، الارقام اللي عندي 14 plus 3 moins 5. alors 1 plus 14 plus 0,3 égale 15,3. ونكمل نحط الرقم اللي باقي لي ونرجع 15,3 moins 5 égale 10,3. Un autre exemple, c'est égal 9,1 fois 2 moins 8,2 plus 15 divisé par 3 moins 5 moins 15 pardon. هنا كنلاحظوا اول ما كنبدا، قبل ما نبدا لوبيراسيون كنشوف مزيان شنو عندي multiplication, soustraction, addition, division, soustraction. اذا هنا العمليات كاملين مجموعين هنا. اذا كيفاش نحسب؟ اذا عارفه بان الضرب والقسمه كيغلبوا الناقص والزائد الا كانوا مع بعضياتهم. اذا نمشي لهنا، عندي هنايا ملتيبليكاسيون، يعني هذه تحسب هي الاولى، وعندي ديفيزيون، اذا حتى هذه هتحسب هي الاولى. عاد نكمل العمليه. الوغ 9,1 fois 2 égale 18,2. هذا الرقم يبقى هو موان 8,2. هنا نحط الإشارة بعد زائد. 15 divisé par 3 égale 5 moins 15. إذن alors هنا اش بقى لي؟ soustraction, addition, soustraction. إذا نحسب عادي de gauche à droite بالترتيب. إذا 18,2 moins 8,2 égale 10. نكمل الأرقام اللي عندي باللي باقي ما تحسبوش. 10 plus 5 égale 15 moins 15. 15 moins 15 égale 0. Notre exemple D 23,5 23.5 زائد 6 ناقص
5.2 زائد 10 قسمة على 5 ونسدو المعقوفة. المعقوفة بحال الأقواس كما نعزلو بها الأرقام. إذا هنا ملي كيكونوا عندي لي بارونتيز كنسبق لي اونتر العمليات لي اونتر بارونتيز هما الاولين. اذا هاد 23 تبقى كما هي فاصلة 5 زائد نمشي لداخل الاقواس نخلي هذه كما هي ونحسب. عندي هاد جوج 6.5 ناقص 5.2 إيكال 1,3 بلس عندي هنايا عاوتاني عملية وسط لي بارونتيز. إذا 10 ديفيزي باغ 5 إيكال 2. نحط الإشارة زائد وندير 2. داكوغ. ألوغ 23.5 هنايا باقي عندي entre parenthèses خصني تنسالي لي entre parenthèses. إذا 6 moins 1,3 égale 4,7 plus 2. خلي ممكن أنا نحول من المعقوفة للأقواس. هادي جينا 23.5 زائد 4.7 زائد 2 كتعطينا 6.7. 23.5 زائد 6.7 تساوي 30.2 30,2. نمشيو un autre exemple. Un autre exemple, هنايا 18 divisé par 2 fois entre parenthèses 17,5 moins 7,5 moins 6,5. إذا شنو قلنا لي entre parenthèses هما اللي كنحسبو لي زوبيراسيون سور اللي كاينين وسط لي بارونتيز. الوغ كنخلي هذه كما هي. الوغ 17,5 moins 7,5 égale 10 moins 6,5. انا حسبت دابا هادو لي ما بين الاقواس عطاني 10 صافي. هداكشي حيدت الاقواس. هنا اش بقى لي ديفيزيون ملتيبليكاسيون سوستراكسيون. اذا باش نبدا عندي بعدا ديفيزيون اي ملتيبليكاسيون. هنايا مجموعين بجوج غنمشي دو غوش ا دروات بعدا هاد الجوج. 18 divisé par 2 égale 9 fois 10 moins 6,5. كيمشي بشويه عليا وكنشوف الاشارات اللي عندي. 9 fois 10 égale 90 moins 6,5. 90 moins 6,5 égale 83,5. Notre exemple. هاد التمارين اللي درت التمرين تمارين شاملة الدرس كامل قواعد كاملة ديال les opérations sur le nombre décimaux et entier. يعني العمليات على الأعداد العشرية والأعداد الصحيحة الطبيعية. هنا كيف كنا شفنا في القاعدة كيكون عندنا جوج طرق باش نحسبوا هاد لوبيراسيون. الطريقه الاولى هي كنشر 7 مادام هنا كاين الضرب كيتنشر هاد العدد على هاد جوج ارقام محسوبين عليهم بجوج. اولا كنحسبوا هاد الزوج عاد كندير ضرب في 7 لاني عندي اونتر بارونتيز. هنا غنديروا الطريقه ديال النشر يعني التوزيعيه ديستريبيفيتي. الوغ غنشر 7 على جوج على 5.1. الوغ 7 fois 2 شنو بينات 2 و 5,1 بلس هذه هي اللي كتفارقهم 7 fois 5,1 ونحسب 7 fois 2 égale 14. 7 fois 5,1 35,7. وهنا كنحسب عادي لاديسيون اللي عندي إيكال 49,7. شو ان اوتر اكزامبل.
هنا شنو كتلاحظوا اني درت في الاخر فوا 9 راه بحال هادي بحال هادي نفس كيف خدمت هادي كنخدم هاديك غنشر تسعود على هادو توزيعيه 9 فوا 15,3 وندير موان اشاره لي بيناتهم 9 فوا 5,3 alors 9 fois 15,3 égale 137,7 moins 9 fois 5,3 47,7 يعني كنحسبوا لي ملتيبليكاسيون هما الاولين alors 137,7 moins 47,7 égale 90. Un autre exemple, بحالو 3,5 fois 7 plus 4,2 إذا كندير توزيعية كنوزع هذا الرقم على هادو بجوج 3,5 fois 7 plus كنحط الإشارة لهنا عاد كنتقل للرقم الآخر 3,5 في 4,2 3,5 fois 7 égale 24,5 plus هنا حيتاش كنحسبوا لي ملتيبليكاسيون من الاولين 3,5 fois 4,2 égale 14,7 alors كنحسب l'addition اللي عندي 39,2 هنا غنمشيو اكزامبل اخر هنا شنو كتلاحظوا هنايا درت على اساس مراجعه درت كامل كاع لي ريغل اللي قرينا هنايا شنو كتلاحظوا عندي 21.8 21.8 كنمشيو العكس ديال النشر هو التعميل عندي هنا البلوس هنا الفوا لي ملتيبليكاسيون الوغ الرقم اللي كيتكرر ومضروب في الارقام هو 21,8 فوا ونفتح القوس حيدنا هاد 21.8 شنو بقى ليا 9,2 شنو هي الاشاره اللي كاينه هنا بلس هنا حيدنا هذا الرقم عملنا به اش بقى لنا 0.8 ديال العكس اللي كنا كنديرو قبيله وكنحسب عادي كنخلي الرقم كما هو هنا وكنحسب لي اونتر بارونتيز 9,2 plus 0,8 égale 10 نضرب هذا في هذا égale 218 tout simplement. Notre exemple بحالو 6,9 fois 11 moins 6,9 fois 8 المات كيبغي تبرقيق مزيان اذا نفس المثال شنو كيبان لينا الرقم اللي كيتعاود هو 6,9 فوا وكاين هنايا ناقص اذا هو اللي غنعمل به ناخذ 6.9 وندير فوا ونفتح القوس اذا حيدت هذا الرقم عملت به بقى لي هنا 11 وندير الاشاره اللي بيناتهم حيدت 6.9 بقى لي 8 والعكس صحيح لا نشرتها هكا غتكون شي نفس العمليه اذا كنحط الرقم كما هو ونحسب لي انتر بارونتيز 11 moins 8 égale 3 alors 6,9 fois 3 égale 20,7 هذه مراجعة ديال الأعداد العمليات على الأعداد الصحيحة الطبيعية والأعداد العشرية هي اللي كتكون فيها فاصلة لي نومبر ديسيمو وهادو لي نومبر اونتي